اشتريت هاي مشمشه صديقتي بزون مثل ما تشوفون. صافية وهاي مشمشه دائما يتعاركون. شلون نفك العركه هاي ونخليهم اصدقاء؟ باعوا هاي كرش ياكل هواية، كل يوم حاط له صينية اكل. هاي هسه راح نشوفكم صافية شلون تتحارش فيه. تعال صافية شوف الحراش. كافي تتعاركون. هذا باعوه ابو وكاحة، اسمه صافية وكاحة. هذا الجمال.